لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. السلام عليكم أعزائي التلاميذ، عدت لكم فيديو جديد تحت عنوان علاقات الموشور les relations du prisme. إذا قبل ما نبدأ les relations du prisme, on va commencer par la deuxième loi de Descartes. اش يقول لا دوزيام لوا دي ديكارت؟ غادي ناخدو واحد الوسطين مختلفين. وسط واحد ميليو ان وميليو دو، صافي. وغادي ناخدو المنضمي عليهم بجوج، هذا هو المنضمي عليهم بجوج. الميليو ان عنده كويفيسيون دو ريفراكسيون N1 معامل انكسار، والميليو دو عنده N2 واحد شعاع وارد بواحد الزاوية I avec l'angle d'incidence I avec la normale. هاد الشعاع ما غاديش يكمل في نفس الاتجاه في نفس المنحى، لا ديريكسيون ديالو غادي تتغير. كيفاش تتغير؟ اذا اول حالة بروميير كا، إذا كان N1 كبر من N2 معامل الانكسار تينقص من N1 ل N2، يعني N1 كبر تينقص، الزاوية ديال الانكسار غادي تبعد مناش، غادي تكبر، غتبعد من لا نورمال. أعيد، إلى معامل الانكسار تيصغر، معامل الانكسار تيصغر، الزاوية تتكبر. إذا الزاوية دو ريفراكسيون، الزاوية ما بين لو غايون ريفراكتي ولا نورمال غادي تكبر. ما يكملش بهاد الطريق، ولكن الزاوية غادي تكبر. هادي ار. الحالة الثانية نديرو دوزيام كا، إلا عندنا N1 صغر من N2. إذا نعاود نرسم بسرعة. هنايا عندنا الميليو 1 عنده N1، وهنا عندنا الميليو 2 عنده N2، ولكن هنايا الكويفيسيون دو ريفراكسيون تيكبر. مزيان، غادي يجي واحد الشعاع الوارد لو غايو انسيدونت، اش يدير مع لا نورمال واحد الزاوية اي. واش غيكمل الطريق ديالو في نفس الاتجاه في نفس المسار؟ لا، غادي ينكسر. اذا بما ان ان تتكبر، الزاوية غادي تصغر، لونغل دو ريفراكسيون غادي تصغر، غادي سابروش ا لا نورمال. هذه الزاوية. إذا اش يقول لا دوزيام لوا اش تيقول لك؟ إذا الميليو ان شنو عنده؟ الكويفيسيون عنده N1، كويفيسيون دو ريفراكسيون N1 فاياش؟ شنو الزاوية اللي عنده مع المنظمي اي؟ السينيس ديال اي اش تساوي؟ الميليو دو شنو المعامل الانكسار N2، واش يدير الشعاع؟ اش يدير مع المنظمي؟ الزاوية R. إذا السينيس ديال R. مزيان، هذا هو لا دوزيام لوا ديال ديكارت. الآن ندوزو العلاقات ديال لو بريزم. مزيان، إذا بالنسبة للعلاقات، إذا عندنا سوا ان بريزم، ها هو صافي، عنده لونغل ديالو ا، عنده دو فاس، لا فاس 1 الى فاس 2، الوجه الاول والوجه الثاني. مزيان، اذا غناخدو نناقشو بعدا كاين على سور لا فاس 1، ناخدو المنظمي على لا فاس 1 تقريبا، هو هذا هو المنظمي. صافي، عندنا واحد الشعاع الوارد، واحد لونغل incidente, واحد rayon lumineux incidente arrive au point incidence U, fait avec la normale واحد angle incidente I. واش هاد الشعاع الضوئي اسكو
هاد لا غادياسيون ليمينوز غادي تمشي في لو ميم سونس، غتمشي في نفس الطريق، في ميم تراجيكتوار. واش غتغير التراجيكتوار ديالها ولا لا؟ اذا هنايا غادي نناقشوا معاملات الانكسار. هنايا عندنا الهواء عنده واحد، وهنايا عندنا ان، وهنا واحد. اذا الله يرضي عليك، الهواء عنده ان ايكال ان، لي زوتر ميليو توجور ان كبر من واحد توجور. اذا هاد الموشور، هاد لو بريزم عنده ان كبر من واحد. اذا اشنو وقع الان؟ كبرات. اذا الشعاع واش غيكبر ولا غيصغر؟ تيمشيو تناسب عكسي صافي. ان اي لونغل سون انفيرسومون بروبورسيونيل. مزيان. اذا ما غيكملش الطريق ديالو في الاتجاه في نفس المنحى، غادي غيوقع له ديفراكسيون صافي، ولكن غادي يصغر بما انك ان تتكبر، اذا هو غادي يصغر. مزيان. اذا هاد الزاويه ديال الريفراكسيون نسميوها ار واحد صافي. الزاويه شنو هي؟ ار واحد. غادي نعطيونا عافاكم طبقوا لنا لا دوزيام لوا دو مسيو ديكارت. اذا شنو المعامل الانكسار هنايا؟ واحد. اذا واحد ما تنكتبوهاش. اذا السينيس ديالاش؟ ديال اي. اش تساوي؟ شنو معامل الانكسار هنايا؟ ان. وشنو عافاك الزاويه ديال الديفراكسيون؟ ار ان. سينيس ديال ار ان. مزيان. دابا غنمشيو لافاس 2. اذا هاد الشعاع الوارد على الوجه الثاني، لو غايون ولا نقولو la radiation lumineuse incident sur la face 2 arrive au point G. نسميو هادي G. نسمينا هادي E ونسميو هادي G صافي. مزيان. اذا هنايا خصنا نديرو لا نورمال على لا فاس 2. ها لا نورمال صافي. اذا هاد الزاويه هادي، هاد الشعاع الوارد على لا فاس 2، شنو الزاويه اللي تيدير مع لا نورمال؟ غنسميوها R2. شنو غنسميو هادي؟ R2. مزيان. واش هاد الشعاع غادي يمشي في نفس الاتجاه؟ غيمشي في نفس الطريق؟ لا، غيوقع له حتى هو انكسار ولا نقولوا انبثاق صافي. اذا شنو غادي يكون؟ اذا اش غيوقع للزاويه ديال ليميرجونس؟ اذا ان كبر ولا صغار؟ ان صغارت، اذا الزاويه غادي تكبر. اذا سي لوان دو لا نورمال. اذا لو غايون ايميرجونس سي لوان، ما غيمشيش في نفس الاتجاه، ولكن سي لوان غادي يبعد من لا نورمال. وهاد الزاويه غنسميوها اي 2. باردون، نسميوها اي 2 صافي. مزيان. اذا عطيونا عافاكم. اذا عافاك ان تصغر الزاويه تتكبر صافي. دابا عطيونا لا دوزيام لوا دو ديكارت. اذا شنو عندنا هنايا؟ ان. شنو الزاويه مع المنظمي؟ R2. سينيس ديال R2 اش تساوي؟ شنو عندنا هنايا؟ المعامل واحد ما نكتبوش. وشنو الزاويه مع المنظمي؟ E2. سينيس ديال E2 هنايا E1. مزيان. طبقنا دوزيام لوا دو ديكارت، حصلنا على دو غولاسيون. دابا لا غولاسيون تروازيام غولاسيون A en fonction ديالاش؟ ديال R1 و R2. مزيان. اذا غادي ناخدو هاد المثلث هذا، غنسمي هاد النقطه مثلا اي بريم، سوا لو تريونغل اي بريم اي جي، اي بريم اي جي. اذا نعاود نرسمو هنا. اذا عندنا هنايا ولدي لا فاصل 1 وهنا لا فاصل 2. هادي اي بريم وهادي اي وهادي جي. مزيان. اذا شوف معايا ودي عافاك مزيان الله يرضي عليك. هنا المنظمي، هنا المنظمي وهنا المنظمي. هنا المنظمي على لافاس 1 وهنا المنظمي على لافاس 2. هاد الزاويه سمينا، هاد الزاويه سميناها R1 وهاد الزاويه سميناها R2. مزيان. اذا هنايا شنو عندنا؟ هاد الزاويه ديال الموشور ديال المثلث في هاد الحاله A، غنسمي هادي الفا، هاد الزاويه الفا وهاد الزاويه بيتا. مزيان. هادي الفا وهادي بيتا. شنو المجموع ديال الزوايا؟ A
بلس الفا بلس بيتا، مجموع ديال الزوايا ديال واحد المثلث هي 180 سي بي. صافي. اذا شنو هي، نحاولوا هاد الفا نتفكوا منها. شنو هاد الزاويه هادي كلها، هادي راه 90 هي بي سير دو. شحال 90 شحال هي بي سير دو. هاد بي سير دو اش تساوي؟ الفا زائد ماذا؟ زائد ار ان. الفا زائد ار ان. اذا من هنا شنو هي الفا؟ هي بي سير دو. غنجيبو هادي لهنايا، ار ان غادي تجي لهنا تولي ناقص ار ان. بنفس الطريقه غادي تجيو لهنا. شنو هاد الزاويه هادي؟ بي سير دو. وشنو هادي؟ بيتا. وهادي شنو؟ ار دو. اذا بيتا زائد ار دو اش تساوي؟ بيتا زائد ار دو. بيتا زائد ار دو تتساوي بي سير دو. اذا شنو هي بيتا؟ هي بي سير دو ناقص ار دو. مزيان. اذا غنعوضو في هاد هنايا غتولي لنا اذا شنو لقينا؟ الفا بي سير دو ناقص ار. وشنو لقينا؟ بيتا بلس بي سير دو ناقص ار دو هنا ار ان تتساوي بي سير دو مع بي سير دو هي بي. غندوزو هنا تعطينا بي ناقص بي صفر. شنو غتولي؟ ناقص ار ان ناقص ار دو تتساوي بي ناقص بي ايكال زيرو. مزيان. اذا غنعمل ولا غندوز هادو مباشره لهنايا، بما ان الاشاره ديالهم سالبه غتولي اشاره موجبه، واش غتولي لنا ار ان بلس ار دو. ديال التروازيام غولاسيون ديال لا سومي ديال لو بريزم. اذا اعيد اخر علاقه. اذا عندنا هاد لونغل هذا تبع معايا الله يعطيك لونغل انسيدونس. كون ما نحارفش غادي يمشي يكمل بهاد الطريقه هذا لا. اذا هو فين نحارف؟ هنا. اذا هذه هي الزاويه ديال الانحراف ديالو دي لونغل دو ديفياسيون. صافي. اذا على الوجه الاول بشحال نحارف؟ بهاد الزاويه نحارف هنا غنسميوها دي ان. صافي. وعلى الوجه الثاني كون شدينا دابا هذا وكملنا هنايا بحال الا ما نحارفش ما غنديرو نفترضو ما نحارفش هنايا بهاد الطريقه. هاد الطريقه ديال الخضراء هادي اللي هي فيرت ما نحارفش الشعاع الوارد على الوجه الثاني. صافي. هنايا لو غايون ايميرجونس خرج هنايا. صافي. اذا بهادشي باش نحارف ولا لا غنسميو هادي دي دو. هادي لونغل دي ان لونغل ديفياسيون سور لا فاس 1 وهادي لونغل ديفياسيون سور لا فاس 2. وتابع معايا الله يرضيك. هادي غادي نتبع هاد الخط هذا. هاد الزاويه ماشي هي هادي، هي هادي هي دي ان. خاصها تبان ليك هذا تبعوه ماشي هو هذا. هاد الزاويه ماشي هي هادي. اذا شنو هي هادي؟ دي ان. وشنو هادي؟ دي دو. اذا خدينا درنا لا الصوم ديالهم ماشي هي دي ايكال دي ان بلس دي دو. صافي. دابا غادي شنو تيقول واحد لا فورميل قريناها ديال لي زونغل. تيقول لك واحد زاويتان متقابلتان في الراس دو زونغل. صافي. دو زونغل اوبوزي او سومي كي تيكونوا سون ايغو ولا لا. زاويتان متقابلتان تيكونوا متساويتان. هاد الزاويه هادي ودابا تبع معايا على لافاس 1. هاد الزاويه اي غادي نحاول نرسم دابا المنظمي باين باش تبان لك هاد الزاويه. صافي. هاد الزاويه هادي ماشي هي هادي. شنو هاد الزاويه هادي؟ اي ان. شنو علاقتها ب ار ان و دي ان؟ قلنا دو اونغل اوبوزي او سومي سون ايغو. اذا شنو عندنا هنايا؟ اي ان. الله يرضي عليك. هاد الزاويه هادي نسميوها اي ان غتساوي هاد الزاويه اي دو. هادي العلاقه اللي غنطبق. صافي. هنايا اي ان فينا هي هنا؟ هي ار ان زائد دي ان. اي ان تساوي ار ان زائد دي ان. صافي. اذا من هنايا خرج لي ولدي دي ان. شنو هي دي ان؟ هي شنو؟ هي اي ان ناقص ار ان. حنا لقينا دي ان. صافي.
دابا غادي نمشيو سور لا فاس 2. سور لا فاس 2 هاد الزاويه ار 2، هادي ار 2، هادي دابا مبينها اللير ديالك، هادي هي ار 2 صافي. فينا هي هنا؟ تبع معايا الستيلو عافاك، هادي هكا وهادي هكا صافي صافي. هادي فينا هي هنا؟ غنتبعو هاد الكحل وغادي نبينها عافاك، نبينها بهاد الستيلو هذا ازرق، تجيني باينه شويه صافي. ماشي هي هادي يا ولدي، ماشي هي هادي، هي هادي الزاويه. وشنو هاد الزاويه هادي؟ شنو هي؟ شنو هي؟ شنو من هنا لهنا؟ من هنا لهنا، من هنايا من لا نورمال هاد لعند الشعاع، شنو هي؟ هي اي 2 ياك. شنو بغيت انا هادي، شنو غنقص منها؟ دي 2. نتمنى تكون واضحه. بغيت هاد الزاويه اللي كاينه هنا ار 2، ار 2 شنو هي ار 2؟ هاد الزاويه هادي شنو هي؟ هي اي 2، اي 2 ناقص دي 2. اذا من هنا شنو هي دي 2؟ غنجيب هادي لهنا ونجيب هادي لبلاصتها. اذا شنو هي؟ هي اي 2 ناقص ار 2. واضح؟ ونعوض هنايا دو دي ايغال كومبيان دي 1 سي اي 1 ناقص ار 1 بلس اي 2 ناقص ار 2. اذا دي ايغال اي 1 بلس اي 2 ناقص، غنعمل بالناقص غتولي ار 1 بلس ار 2. وشنو هي ار 1 بلس ار 2؟ هاد ديمونطريناها في لا تروازيام غولاسيون سي ا. اذا دي ايغال اي 1 بلس اي 2 هادي هي ا ناقص ا. هادي اخر علاقه ديال الموصول. كاين 4 ديال العلاقات، الله يرضي عليك خصك ضروري ديمونطريهم باش تفهمهم مزيان، الله يرضي عليك. اذا بهذا نكونوا سالينا هذا الفيديو. الى فيديو قادم ان شاء الله. استودعكم الله والسلام عليكم.